سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم راه جبتكم العروبيه. هذه البنات ماشي عروبيه، الطبيعه هنايا. شوف الدنيا كي غزاله، والطاليان راه معروف بالطبيعه، شي حاجه اللي زوينه. ها انتم شوف، كاين الكبال، كاين انتم القرعه. شتي القرعه، شجيره ديال القرعه. شوف الدنيا غزاله، طبيعه، كلشي هنا غارسينو. هتشوفوا البنات اللي قلت لكم هتشوفوها في هنايا في الشارع. وشوف تبارك الله كي دايره الدنيا غزاله. ها انتم البنات، هذا الشجر شتو، ها هو الشجر ديال الكبال. هذا شتو، هذا ديال الكبال الشجر. شتي نايض، ولكن نايض صغير، ما باقي ما نايش. ها انتم البنات، دابا راه الصيف، ولكن الدنيا راه كلها خضار تبارك الله، راه زوينه. وسمحوا لي الا كنتو تسمعوا الصداع ديال الطوموبيلات، راه حيت هنا على الطريق. تنتمنى تكون تعجبكم هذا المنظر اللي نوريكم. نوريكم البنات، البنات هاد الشجره هادي ديال البرقوق البنات، انا نكحد نوريها لكم. ها انتم البنات البرقوق كي داير. ها انتم البنات شوفوا البرقوق، الدنيا غزاله البنات هنايا. ها انتم شوف تبارك الله كي قداش. ها انتم هاد الشجر كله ديال البرقوق. تبارك الله كي دايره الدنيا. شوفوا هذا الكبال اللي قلت لكم. ها انتم تبارك الله شي غزال. ها انتم البنات، هاد البلاصه هادي جات حدا السبيطار الله ينجيكم هنايا. ها انتم، ها هو هذا اللي تيبان بالاحمر، راه هنا سبيطار، وهاد البلايصه راه حدا، راه غزاله الدنيا هنا. هاد الدنيا كلها برقوق البنات، شجيرات. تبارك الله. شوف ها انتم غزاله الدنيا البنات. ها انتم البنات شوفوا على الدنيا كي دايره، شحال غزاله. ها انتم الطاليان راه كله طبيعه، راه هادشي ديال الطبيعه، ما نقولش لكم، راه الدنيا غزاله هنا فيه. ها انتم شوفوا تبارك الله الشجره الاخرى تاني ديال البرقوق. شوفوا الدنيا كي دايره غزاله البنات الدنيا. شوفوا
شوفوا البنات كي دايره الدنيا هنا، هانتوما طايحه في الارض. ها شو تبارك الله، شو الخير هذا كلها برقوق البنات. الشجر هذا كلها ديال البرقوق. شو كي دايره الدنيا غزاله. البنات هذاك الشجر اللي هي ديال الكرموس، وهنايا البرقوق، راه كلشي برقوق هنايا. شوف تبارك الله هنا قداش البنات. شوف غزال هنا. نتمنى البنات يعجبكم هاد المنظر اللي وريتكم، وبقاو على خير وبقاو معنا في هذا المنظر الزوين. شوف غزال البنات، هذه ديال الكرموس.